فادي. اليوم نحن بإطار حملة 16 يوم لمناهضة العنف ضد المرأة عاملين معرض حبينا ندعم فيه نساء وفتيات بلشوا مشاريعنا الصغيرة، فحبينا نكون السند والدعم لإلن لنقول انتم ما نكن لحالكن، الكل موجود عم يساند. المعرض طبعا هو لدعم هدول السيدات والفتيات، لندعمهم ليحققوا استقلالهم الاقتصادي، لأنه هذا الشيء أتوقع يحسسهم بالأمان أكثر. طبعا بالمعرض معنا 12 مشاركة هنا من مختلف المكونات، جايين بأعمال يدوية الحلوة، من طبخ، من حلويات، من فنون. المعرض بده يكون على يومين، كان الخميس وبكرة الجمعة كمان، يبلش من 10:30 الصبح ل1:30 الظهر، ومن الساعة 5 للساعة 8. نتشرف بحضور الكل.